في بلد اسمها دارمشتات في ألمانيا، اجتمع فيها مؤخرا أمريكا، ممثلين يعني عن الولايات المتحدة الأمريكية وإسرائيل وبريطانيا وفرنسا إلى جانب ألمانيا وحلف شمال الأطلنطي الناتو. قالوا إيه؟ الموضوع نفسه أو نص الوثيقة اللي تم اعتراضها اسمها حول انقلاب مصر. المكان كان القاعدة العسكرية الأمريكية في دارمشتادت في ألمانيا. المجتمعين قرروا إيه؟ واحد، مقاطعة مصر اقتصاديا بهدف تركيعها، وده الهدف الرئيسي المؤجل مما سمي بالقيادة السياسية. يعني دي قيادة ميدانية على الأرض بتدرس كيف يمكن تنفيذ قرار قيادتها السياسية. عرقلة الاستثمار بها، تكليف مؤسسات بالمراهنة على الجنيه لتقليل قيمته، إطلاق حملة للتأثير على سمعة مصر الإدارية والمالية، زعزعة الأمن، استحداث شبكة مالية بديلا عن شبكة الإخوان التي يجري تصفيتها كما يقولون، حفاظ على حالة من التوتر في مصر مبنية على احتجاجات ومظاهرات محدودة وسلمية. وليه محدودة وسلمية؟ هقول لك وليه هم بيهاجموا حتى حلفاء الإخوان اللي بيصعدوا في العنف وبيقولوا إنه ده بيدي الدولة المصرية والنظام الجديد فرصة قوية لاكتساب عطف العالم وعطف المصريين وإنه ينهي هذه الظاهرة سريعا. زي ما قلت لحضرتك، الحضور كان ممثل عن الموساد، عن القوات البريطانية في قبرص، عن وزارة الدفاع الفرنسية، عن غرفة العمليات لحلف شمال الأطلنطي، زائد اليو اس اي والان اس اي. عايز اقول لك بعض الحاجات اللي بيتكلموا عنها والمهمة جدا، ان احنا لا يمكن دار المخاطر دي مع نظام ثابت في مصر لا يعترف بقراراتنا، وانه خسارة مرسي تكاد تكون اكبر من خسارة مبارك بالنسبة لنا. الحاجة اذا ملحة لكسب الوقت في مصر. يعني خسارة مرسي بالنسبة لهم اكبر بكتير، لانه كان مطلوب حكم الاسلاميين يستمر فترة طويلة. ليه هم محتاجين لكسب الوقت؟ عشان ابقاء القرار السياسي والاقتصادي في حالة شلل. مشكلتهم الاساسية يا دكتور توفيق، وعشان سادة مشاهدين يبقوا عارفين، احنا عدينا 30، عدينا الارهاب، عدينا خطة كان حاططها الإخوان هحكي لك عليها بعد 30/6 كيفية مواجهة 30/6 وتداعياتها، وعديناها بنجاح كبير جدا. دخلنا عملنا الدستور وعملنا انتخابات الرئاسة. باقي الانتخابات البرلمانية وده أملهم الوحيد أن لا تتحقق الانتخابات البرلمانية، وإن إذا تحققت الانتخابات البرلمانية هيبدأوا في الحصار الاقتصادي مباشرة. يعني إذا نجحنا في الانتخابات البرلمانية هيبدأوا في الحصار الاقتصادي. مهمتهم دلوقتي ازاي يحققوا لنا حاله من الشلل لا نصل بها لاكتمال البدء واكتمال شكل الدوله. بيقول لك ايه؟ ابقاء القرار الاقتصادي في حاله شلل. بيقول لك معدل القتلى في سوريا والعراق هو في حدود 6000 شهريا. مطلوب ان يصل في مصر عشان اشغال البلد عن قدرته في التاثير الاقليمي الى ضعف هذا الرقم، 12000 قتيل شهريا، بما في ذلك الدلتا والجنوب وسيناء. 2، بيقول لك القيادة السياسية بتذكرنا أن أعلى الأولويات التي تطلبها هي إقناع الرأي العام. هو عندهم مشكلة. إيه هي المشكلة؟ شعوبهم شعوب متفتحة عقلانية عايزة منطق، فلازم تقنعه بأنه ما يحدث في مصر هو انقلاب، وأنه يجب أن يقوم بإجراءات. هو لحد دلوقتي مش قادر يقنع الشعب بتاعه والرأي العام بتاعه. بيقول لك اقناع الرأي العام في بلادنا بأهمية وضرورة الإجراءات التي ننتوي اتخاذها ضد مصر، إن حملة العلاقات العامة لم تنجح بعد، فشعوبنا لا تزال إما بعيدة عن فهم الصورة في مصر
أو غير مقتنعة بأهميتها وبضرورة الإجراءات التي ننتوي القيام بها. دايما حتى لما بيحب هو يعمل مثلا يروح أفغانستان، طريق الحرير وطريق الغاز الشهير، لازم يبقى فيه قبلها 11 سبتمبر. لازم الشعب في عندهم مثلث كده يا دكتور، في الرأي العام، وفي القيادة السياسية، وفي الحدث. لازم الحدث يضغط على الرأي العام، يضغط على القيادة السياسية، تاخد القرار اللي هي منسقة فيه وعايزاه. يعني القيادة بتخلق الحدث، تخلق الحدث دون أن يعلم الشعب. الشعب بقى يضغط على القيادة وفقا للحدث، وفقا للحدث، اعمل كذا، اللي هو يعني الإدارة إدارة الشعوب عن بعد. 11 سبتمبر يروح الأمريكان ضاغطين، هاتوا لنا حق ال 3000، يروح داخل هو على أفغانستان، مزبوط. يروح مخترع حاجة اسمها العراق ليها علاقة بالقاعدة، ويجيب الراجل الليبي عشان يقول ويتعذب ويقول انه لا ده في علاقة، وكمان في سلاح كيماوي وفي العراق. فيروحوا رايحين العراق، لا يلاقوا كيماوي ولا يلاقوا سلاح ولا يلاقوا حاجة خالص، فاختلاق الذرائع اللي تخلي شعوبهم، لان هو ما يقدرش دافع الضرائب هناك، لازم هو اللي يقول له روح. عشان يقول له روح لازم حملة علاقات عامة قوية جدا، وحدث كبير جدا يتم بهذا الشأن. فبيقول لك انه لحد دلوقتي واعلام ما لازم، بيقول لك حملة علاقات عامة اللي هو الاعلام، يعني لحد دلوقتي مش متعاطف، وكلف الحاضرون الفريق البريطاني بصياغة سياسة هنا اللي بتقوله حضرتك إعلامية مناسبة، والاتصال بمصادر التمويل خاصة بواسطة المندوب الخاص المكلف بشؤون قطر، وتقديم تقرير على أسرع وجه. البريطانيين يتصلوا بالقطريين عشان يصعدوا من